خبر موتك بجت لعيون قابيل، حزن من آدم وللنفخ يمتد. سفينة نوح كانت تمشي وتميل، اثنين اثنين يبجون المحمد. الوحشة تكسر قلوب التماثيل، وحسرات العرش ما وصلت الحد. وصاعد نازل على القاع جبريل، بوقت كان النفس بالقوة يصعد. خبر موتك بجى ابراهيم والفيل وعيسى وموسى والقرنين والسد وموسى وبرهة وطير الأبابيل والبر والبحر والجزر والمد وزبور ومصحف وتوراة وإنجيل وحواء ومريم وفاطمة تشهد. وصل طار المصر وتلاطم النيل، منها الكعبة لبست الثوب الأسود، منها وصار جد من قال والقيل، منها وصار جد من قال والقيل. على عيون الحقيقة يمشي مرود، منها وبالسقيفة بدأ التمثيل بحجة نجمع القرآن الأوحد. هو العد علي يحتاج تأويل، على باب المدينة شلون ينسد؟ وقت خلى الزغار بحيدر تعيل، وعلي لو ما وصيتك ما تقيد. علي التيه العدلة من المجاتيل، علي سوى بجثثهم ساتر وسد. علي الرد الشمس والساعة والميل، علي كانت قبال النار تبرد. علي القالع الباب وخيبر ثقيل، بجنازة محمد حيله من هد. وعلى خشوم السقيفة القامت تعيل، بنى قبر النبي وسواله مرقد، بنى قبر النبي وسواله مرقد. عظم الله اجورنا واجوركم باستشهاد رسول الله محمد صلى الله عليه واله وسلم.